بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا معبود والحمد لله رب العالمين. يا معيد يا مبيد والحمد لله رب العالمين. يا مفيد يا مدبر والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا جبار والحمد لله رب العالمين. يا منيع يا سميع والحمد لله رب العالمين. يا حكيم يا قديم والحمد لله رب العالمين. يا جليل يا جميل والحمد لله رب العالمين. يا ظاهر يا باطن والحمد لله رب العالمين. يا قادر يا مقتدر والحمد لله رب العالمين. يا كبير يا متكبر والحمد لله رب العالمين. يا شامخ يا باذخ والحمد لله رب العالمين. يا ناصر يا منتصر والحمد لله رب العالمين. يا مدرك يا مهلك والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم. أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة. فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ومن يتق الله يجعل له مخرجا
فيرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقرب وإن كان قريبا فأعطني وإن كان قد أعطيتني فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا ودود يا معبود والحمد لله رب العالمين يا معيد يا مبيد والحمد لله رب العالمين يا مفيد يا مدبر والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا جبار والحمد لله رب العالمين يا منيع يا سميع والحمد لله رب العالمين يا حكيم يا قديم والحمد لله رب العالمين يا جليل يا جميل والحمد لله رب العالمين يا ظاهر يا باطن والحمد لله رب العالمين يا قادر يا مقتدر والحمد لله رب العالمين يا كبير يا متكبر والحمد لله رب العالمين يا شامخ يا باذخ والحمد لله رب العالمين يا ناصر يا منتصر والحمد لله رب العالمين يا مدرك يا مهلك والحمد لله رب العالمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة فإنه لا خير فيما لا عاقبة له
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطني وإن كان قد أعطيتني فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردام اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار